وكاد الطفل يقع من على متنها. قالت يا بشر يا بشر لقد قطعت نيات قلبي، اخبرني عن الحسين. يقلها يم البنين الأربعة ما حد دفنهم، دمهم غسلهم والدرب صاير جفن. ومن الصبح زينب مشت للشام عنهم، طلعت وعافتهم على الغبرة مطاعم. يم البنين الأربعة ولدت رماية، وظلوا 3 أيام على الغبرة عرايم، وتشوف على النهار صاحب الراية مبضوخ راسه مقطع شماله ويمينه. قالت لي بشر أين زينب؟ زينب والنساء وينهن؟ قال توجهنا إلى دار الحسين. عاد اجت أم البنين المهضومة المصابة تتعثر، اجتها أم البنين بضلع محني تصيح بصوتها يا حسين، تصيح بصوتها يا حسين، السرايا داخل البيت، زينب داخل البيت. أم البنين تسمع صوت البكاء. زينب نصبت مجلس عزاء في دار الحسين. أول ما وصلت تريد تدخل، الباب مغلق، طرقت باب الدار، طلعت الجارية ما عرفتها. قالت ما تريدين؟ قالت أريد الدخول على زينب. تدخل زينب أسلم عليها أبكي وياها. قالت لها زينب منعت أن تدخل عليها امرأة إلا صاحبة مصيبة، صاحبة عزاء، اللي عندها عزاء فاقدة عزيز تدخل على زينب. بكت أم البنين قالت لها قولي لزينب على الباب شريك لها في العزاء، امرأة شريك لها في العزاء. دخلت الجارية سيدتي زينب على الباب، امرأة تقول أنا شريك لزينب في مصابها في عزائها. قامت زينب وقفت، صاحت رباب قومي، أم كلثوم قومي، فلانة قومي. صاح الصوت قوما تلقنها، بالله وياي قوما ساعدنها. من هاي زينب؟ هاي أم البنين الراح منها صناديد 4 وبالحرب نفلي. أريد أوقف كم هاي اللقطة. دخلت أم البنين عيونها دامعة، صاحت زينب وين زينب؟ أجابتها زينب قالت أنا زينب. قالت لها أنت زينب؟ الصوت صوت زينب بس الوجه مو وجه زينب، هذا مو وجه زينب اللي عرفتها. قلها مو عجب مو عجب يما تشوف دماي تصبغ وجنتي، مو عجب يما تشوف دماي تصبغ وجنتي. منهم مثل بكربلاء بعيني شفت ذبح اخوتي.
صاحت أم البنين وولدا وحسينا، أجابتها زينب نادت وأخاه وعباسا، تقل الأرض نشدت يا ضوى العين عن عباس ولاد الميامين، أخاف نقصر وعن نصرة حسين أو عندهم بخجل وجهي توسم، تقل الهلايم واشتقوا لي ثلاثة عام من اخوتي الطيبين، اي مثلوا كل جهدهم حسين. ابيات الدعاء واسالكم الدعاء، ادقلها انشدك على راعي المحنة، ايش سوى الخواتم النخنة، ادري غيروا ليه ظنه وادريه ضرب السيف، فن وان كان ما راضين عنه لروح القرب لو لعاتبنا وحليب الرضا تنحرمن. لا تدعويني ويك أم البنين، تذكريني اليوث الحريم، كانت بنون لأدعى بهم واليوم أصبحت ولا من بريد. يا الله نسألك وندعوك بأحب الخلق إليك محمد وآل محمد، من كان في مجلسنا هذا طالب حاجة، من أوصاني بالدعاء بالأخص المنظورين، اللهم اقض حاجة كل محتاج أو في دين كل مدين، اشف مرضى المؤمنين والمؤمنات، عجل لوليك الفرج واجعلنا من أعوانه وأنصاره ومن المنعمين في دولته والثابتين على ولايته. اللهم اجعل هذا البلد آمنا وسائر بلاد المسلمين آمنا في أوطاننا، لا تسلط علينا من لا يرحمنا. تقبل منا من المؤسسين لهذا المأتم الكريم والحاضرين